نهاد، ما اقدر ارجعك الموضوع النقد والهذا. عندك قصيدة على الام استاذ سراب، شنو خلص الوقت؟ خلينا نسولف ومستمتعين، ترى ما يصير هيك. دقيقتين بس. انا طالع قبل عود بس هو وقفني. لازم مباشرة نروح. انا اطلب منك القصيدة مال الام. صار. اي وصفك. اي يكسر ظهور الدواوين، وخلقك يسع دنيا بمحتواه. مدري شلون يبقى يعايش الناس اللي يفك عينه على امه وما لقاها. الله، ام عدال دنيا تكفي وتزول، دنيا بلايا ام من ام دار، تسحق عن نمل تستغفر اسبوع، الله شلون ما يرضى الرضا. الله، تغرق بالدمع ساعات الوداع، ويشب دخان من خدها السماء، وانا بعيد احسب انفاسها وياي تصور بالمتاع تحط هواه. الله، بس الله وبطن تنورها الطين، عداهم ما شفت الثالث مطاها، اذا ينشفها توصل منة الناس تخاف جفوفها وتلبد وراها. الله، تطم عين السما بشيلتها الغروب. الله الله، وكل شر رادته جابته وياها، ونسالها دعيت تقول صليت بعت حكايته والله اشتراها. الله، شايف من ترتل تطم عين السما بشيلتها الغروب، وكل شر رادته جابته وياها، ونسالها دعيت تقول صليت بعت حكايته والله اشتراها. شايف من ترتل آية النوم، دللوي الولد والنوم جاع. الله الله، بخيت البينا لحك بالفراش الواقف نومته واقف قضاها. الله، تجي صفناتها تسولف لمرات، رغم ما بالها مشغول بيه، قلبها وراسها انصبغن فرد لون. الله، بيض اثنين صارن عليه. الله، عندها اعظم يمين تحلفه وتخاف اذا قالت وحق هاي المسيح. الله، امه يزكيه بيوم الحساب تجي رجل ورجل ويزكيه. تطلع فاطمة بجفوف عباس، وامه هناك هم تطلع بديه. الله، تجي هم بطبق. الله، هم بطبق، بس يا طبق هذا طبق من طين قاع الناصريه. الله الله، بدر تستغفر الام لازم تقوم، على شط العرب تترك وصية، الام اجمل في بلادي بس وتبغى الاشياء الباقية. الله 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 عليك يا نهار. الله يحفظك. فعلا الحلقة ما اريدها تخلص والله العظيم. الله، قصائد انا كنت اتمنى هم اسمعها، لكن هاي الساعة تمر بسرعة ويا المبدعين. تحياتي لك. نهاية الحلقة شو تقول؟ اقول تحياتي لك يا رب التوفيق ومزيد من النجاح، تحياتي للاخوة الكادر الابطال، تحياتي لجمهورنا الحبيب الغالي العزيز الخلوق. فدوى لعمرك يا حبيبي، فدوى لقلبك، نورت بغداد وفرحان بك. الله الله يسلمك. الله يسلمك. مشاهدينا الكرام، هنا وصلنا لنهاية الحلقة، انتظرونا الاسبوع القادم وضيف اخر، وفي امان الله. التوزيع والبث الشبكي الخادم حيدر هاجر.